يسعد مساكم احبتي. اليوم غدانا اكله تراثيه دمشقيه هي الشاكريه. هي اللبن خلطته بالخلاط، لبن زبادي كيلو ونص، وخلطته وصفيته بالمصفايه. هلا بنضيف عليه حبه بيض والنشا ومعلقتين نشا، وبعدين من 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 قلبه بنضل عم نغليه لحتى ما يخرز معنا، إن كان للشاكرية بنحط بيضة ونشا، أو إن كان عملنا للشيخو تبع كوسة باللبن كمان بيلزمه بيضة ونشا. بلا بيضة اللبن ما بيصير أبدا أبدا، لازم بيضة ونشا. هلا بنخلطه بالخلاط وهون نخلطه بالخلاط. هلا شايفين كيف؟ ما شاء الله تبارك الله. بس ما حطينا له غير نشا وبيضة ليبقبق بقى. هلا اللحمة عنا هون نضجت، اللحمة نضجت استوت ما شاء الله وقلبت نيفة. هلا بنسقطها على اللبن، هلا بنسقطها على اللبن اللحمة. شايفين غلى اللبن، بنسقطها. هاي اللحمة القطع حننزلها فوق اللبن ونغليها، نغليها كمان غلوتين لأن اللحمة مستوية واللبن جاهز مطبوخ خالص. بحاول ما احط معه ورق الغار، الغار ولا ولا العود القرفة ولا حب الهيل. نحط معه شوية مرقة، شوية مرقة تعطيها نكهة طيبة، تعطيها نكهة طيبة. هي الشاكرية ما شاء الله جهزت، الشاكرية جهزت ما شاء الله. شايفين الشاكرية جهزت ما شاء الله وعم تبقبق، بدها تبقبق اللبن. هي الشاكرية عبارة عن لحمة مسلوقة ومطبوخة مع اللبن. شوفوا ما شاء الله ريحتها، شو بدي اقول لكم على ريحتها، لذيذة بشكل، واللحمة قالبة نيفة نيفة.